جاني راجل والله غير كي الغزال، والله غير اجمل من الغزال ما شاء الله. مع طفله ليلة الدخلة الصباح صبحوا عندي، لي دار العرس تزوجوا، ليلة الدخلة صبحوا عندي. جاء راجل مسكين قال لي يا شيخ اني جبت العروسة انصحني واش ندير واش كاين. قالت لي يا ودي البارح في الدخلة تاعنا انا صارحته قلت له بلي انا ما نحبكش، انا نحب فلان فلان. وقتها قالتها له ليلة الدخلة. قال لي انا صارف 80 مليون على الزواج هذا، فرحان عروس زغرتوا عليه رماولو فوق راسه هذوك العقاش. هو دخل العروسة قالت له استنى نقول لك حاجة، انا ما نحبكش انا نحب فلان، ماليا زوجوني بالسيف، انا حشمه منهم برك راني مزوجه بك، اما انا نكرهك ما نحبكش. الراجل كان مؤمن، راح صلى ركعتين فدها داها حطها عند يماه، وغدوه من داك جابها لي. دوك قول لي هذا الرجل مظلوم ولا ماشي مظلوم؟ قالت له انا هوايا مع فلان. اما لا الشارع تقولها انت يا هواك مع فلان، وهذا فلان حط 80 مليون، هيا ردي له الصداق، اعطي له الصداق يروح يعاود يتزوج، وروحي انت ما تصلحيش للزواج، روحي ابني حياتك مع فلان. هذا مكان. فهمتوا كيفاه؟ الخلع ماهوش ظلم للمرأة، وإنما المرأة تلتجئ إليه إذا كان هي الظالمة. إذا كانت هي ظالمة تتزوج براجل ولي تدخلها تقول له اسمح لي أنا ما كنتش عارفاتك بلي طويل، ياه طويل هذه واش نديروا له؟ نقطعوا له رجليه، نقطعوا له رجليه باش يعجبك. تتزوج براجل ومن بعد تقول اسمح لي انت ما تشبهش لراغب علامة، تحوسي على راغب علامة، ردي له الصداق وروحي لداركم. اذا الراجل ظلم المراة هنايا الشريعة تحكم لها بالتطليق لانها مظلومة، واذا هي ظلمت واش نقولوا لها؟ نقولوا لها بارك الله فيك، الله يكثر خيرك، وليدنا طويل نروحوا نقطعوا له رجليه ولا نحوا له راسه، لا حول ولا قوة الا بالله. راهو صاري العجب، أنا نقول لكم راهو صاري العجب. طفلة تتزوج براجل وفرحان وعام هو يوجد، كي يوجد كي يدخل عليها تقول له اسمح لي انت ما تشبهش لكريستيانو، روحي عيشي مع كريستيانو، علاه جاية تعبي في الراجل هذا كريستيانو، تحوس على كريستيانو. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حتى أنا نسيت أصلا السؤال وناني.